شو عم حضر شيء جديد؟ عندي 30 حلقة الجديد تبع بلحظة، ومش تو هن يعني إذا بدك الجزء الثاني والجزء الثاني للزيبق. نواعم، نواعم، واحلى شيء الانثى بهيدا العالم، لانه هي اللي بتنعم القصص البشعة بالعالم.